أيها الحضور، ضيوفنا الأكارم، الآن مع شاعر امتاز بالبساطة والتكامل باستهداف المعنى الحقيقي والجمال. الآن مع الشاعر سعد بن هلال الشدادي الحربي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساكم الله بالخير جميعا، ضيوف وأبناء وشيوخ وأعيان قبيلة حرب. التهنئة للشيخ الوالد سعيد الصبحي والشيخ مساعد السريحي على هذا الحفل، موصولة لأخوي سلطان، وأسأل الله أن أجمع بينهم بخير ويرزقهم الذرية الصالحة. أقول لي 3 شهور جوي في غمامة، عازف قلبي عن الشعر ونشيده. لي 3 شهور جوي في غمامة، عازف قلبي عن الشعر ونشيده. لكن المندوب من صبح الزعامة، والعريس أخوي وأنا له عضيده. لكن المندوب من صبح الزعامة، والعريس أخوي وأنا له عضيده. والنسيب الشيخ عصابة العمامة، ابن برتي والحمية له عقيدة. النسيب الشيخ عصاب العمامة، ابن برتي والحمية له عقيدة. يترك الرجال ظرفه والتزامه، عن مواجيب النشامة ما يحيده. اللبيب الذيب حنا له حزامه، نرتجي له كل ابونا له بديده. والردي تكرم الحانه عن كلامه، لو يطيب الاسم طيبه ما يفيده. الردي تكرم الحانه عن كلامه، لو يطيب الاسم طيبه ما يفيده. وانت يا ابن سعيد رمز للكرامه، وخالص التقدير منا لك نعيده. الرفيج يزود لا جاك احترامه، والخصيم يذوق سم في وريده. الرفيج يزود لا جاك احترامه، والخصيم يذوق سم في وريده. ابن حرب البار صارت لك علامه، من يمين الشيخ والحر الوليده. صام للميقاف ما تبرد عظامه، للعلا والطيب نظراته بعيده. صام للميقاف ما تبرد عظامه، للعلا والطيب نظراته بعيده. كل رجل طاب يعجبني نظامه، واتنومس في فعوله بالقصيده. حفلكم مبروك يا حرب الزعامه، وجعل فرحات الحبايب مستزيده. والسموحه لاشدادي في ختامه، فاقد له درع نشبه في عبيده. فاقد له درع نشبه في عبيده. السلام عليكم.